يا ذيب ذي في تالي الليل تعوي، بيش العوا يا ذيب في الليل ينفع، أنا معك سامر على شب ضوي واسمع عواك وكن قلبي يتقطع، وش الذي خلاك تعوي وتلوي واكبر همومك، كيف تاكل وتشبع وعيشتك يا ذيب في جو خلوي والناس تضرب فيك الأمثال الأروع. تعال يا ذيب الخلا وامش نحوي نسمر سوا، قد قرب الفجر يطلع والجمر جاهز والعشاء صيد مشوي، وبعد ما تسمع كلامي مودع يا ذيب همي داخل الصدر مطوي، وقصتي يا ذيب تفجع وتخلع، قد قال لي صاحب على حسب جوي، ما كنت أثق بأقوال غيره ولا أقنع، وكنت أنا في ضعف عزمه مقوي، نحتاج فزعة قمت لرضاه وافزع، وإن كان ضامي جيت واسقيه واروي، وخدعني يوم ما قلت يخدع، ونار الجفاء والغدر تحرق وتكوي، وأنا لغير الله يا ذيب مركع، واليوم جاي يطلب سماحي وعفوي، بس الندم ذا الحين ما عاد ينفع، لي حق عنده واشتي الحق يضوي، ما دام فيه الجمل ما عاد يقطع، ما كنت ناوي شيء وذا الحين بنوي، يعني ضروري يرجع الحق يرجع، وان ما رجع بقول لك وش اسوي، وتشوف عينك كل حاجه وتسمع، ما كنا بدوي ومن ظهر بدوي، ما اشلها بالمحدش مربع.